كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. لله تكبير لله تكبير রাজাই আইয়ুব মেহমানের তেলাওয়াতের বিঘ্নতা করছে। আমরা এখানে যারা কথা বলছি মেহেরবানি করে আমরা কথা না বলি, মেহেরবানি করে আমরা সবাই চুপ থাকি। وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. আল্লাহু আকবার। মাশাআল্লাহ। লিল্লাহি তাকবীর। আল কোরআনের আলো সংসদে জানো। লিল্লাহি তাকবীর। وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا أرے تکبیر للہ تکبیر للہ تکبیر شیخ رضا أيوب ما شاء الله ما شاء الله ما أحسن تلاوتك يا شيخ الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما لله تكبير الله أكبر لله تكبير الله أكبر نحن نعتج اليوم بتلاوتك يا شيخ يا رجاي تنورت هذه الحفلة بتلاوتك العجيبة يا شيخ وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم
تكبير بارك الله في حياتك وصوتك وعلمك وأملك وأولادك ما شاء الله ما شاء الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ما شاء الله اذكروا الله ذكرا كثيرا جميل جدا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ما شاء الله ما شاء الله لله تكبير وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام ما شاء الله جميل جميل جدا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام الله أكبر لله تكبير لله تكبير القرآن আলো ঘরে ঘরে জালো নোয়াখালীর মাটি আল কোরআনের গাঠি শেখ রাজাই জিন্দাবাদ জিন্দাবাদ تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لله تكبير لله تكبير مرحبا بكم يا شيخ أبو نجيب الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها الله أكبر
مرحبا شيخ غزي أيوب. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها القرآن لا روح القرآن لا روح قري قري جالو ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله
لله تكبير. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.